السلام عليكم. اليوم باش نشوفوا مع بعضنا جافا سكريبت. في البارتي الاولى باش نحكيو على جافا سكريبت شنو هو وفين نستعملوه. سي كوا لونغاج جافا سكريبت؟ سي ان لونغاج دو بروغراماسيون. اون فا ديناميزي الباج اتش تي ام ال نتاعنا. اش معناها ديناميزي الباج اتش تي ام ال؟ نجيو باغ اكزومبل اي سيت، باغ اكزومبل سيت فيسبوك اللي تعرفوه الناس الكل. هذا هذه اللي تشوف فيها اون باج اتش تي ام ال سامبل. شنو الحاجه سبيسيفيك فيها؟ فين جافا سكريبت لهنا؟ دونك ما نشوفوش جافا سكريبت. جافا سكريبت تقدر تشوفوه باغ اكزومبل كي نجي انا باش نعمل انسكريبسيون، نجي الفورمولير لهنا، نجي ننزل انسكريبسيون. باهي كي نزلت انسكريبسيون فما حاجات ظهرولي اللي هما لي كاز هذوما شعلوا لي بالاحمر، طلعوا لي كتيبه زاده كالي فوتر نو اللي ما كانتش موجوده. دونك لهنا عرف اللي انا خليت حاجات فارغين وما عمرتهمش. دونك هذا كومون سا سباس باس افيك لاش تي ام ال. دونك لهنا الباج ولات ذكيه، ولات ديناميك غراس او جافا سكريبت. كيفاش نستعمل جافا سكريبت في وسط الباج نتاعي؟ سهل برشا. دونك ناخو نسامبل باج اتش تي ام ال لهنا، هذه اتش تي ام ال. فين باش نستعمل جافا سكريبت؟ دونك نجي للبودي. انا جو بريفير نستعمل في الهيد، انتوما تستعملوه في البودي كيما تحب. المهم فما باليز اسمها سكريبت. باليز سكريبت هذه باش يصير فيها جافا سكريبت. دونك لهنا نشوف هنا حليت باليز وسكرتها لهنا. دونك تو سكي اونتر لي دو لهنا هو سي دو جافا سكريبت. نكتب باغ اكزومبل ادات بونجور، هذا سي دو جافا سكريبت. هنا استعملت الجافا سكريبت. نسيت حاجه لهنا ما سبيسيفيتهاش، نكتب اللونغاج. لونغاج ايكال جافا سكريبت. هنا استعملت جافا سكريبت. دونك نجي بالباج نتاعي نجرب. هنا عندي جافا سكريبت بونجور. دونك هذه طريقة. فما طريقة أخرى نجم نستعمل فيها جافا سكريبت اللي هي الكود نتاعي نحطو في فيشي آخر. دونك في بلاصة ما نكتب هنا نبقى معناها نعبي في الباج نتاعي، نجي نعمل فيشي جديد، نجي لهنا نكتب نوفو فيشي نسميه باغ اكزومبل تيست بوان جي اس. بوان جي اس هو الاكستنسيون تاع جافا سكريبت. جيت عندي باج اسمها تيست بوان فيشي اسمه تيست بوان جي اس، نحط فيه الكود نتاعي نتاع جافا سكريبت. باغ اكزومبل نحط فيه الف بونجور هنا، ونجي هنا نعمل اس ار سي ايكال ريبرتوار نتاعي الادريس تاع الفيشي نتاعي. باغ اكزومبل انت حطيتها في سي دو بوان، نكتب سي دو بوان تيست بوان جي اس. انا حطيتهاش في سي دو بوان، حطيتها في نفس الريبرتوار، معناها نكتب جوست تيست بوان جي اس. هنا شنو عملت؟ باغ اكزومبل هنا كتبت الكود نتاعي، كود جافا سكريبت نيمبورت كوا عبارة. جيت الكود هذا الكل حطيته لهنا في بلاصة ما نبقى نكتب فيه لهنا، جيت حطيته في وسط فيشي وعيطت للفيشي بالاس ار سي. دونك واضحة الحكاية. نعاود نكتب الادريس نتاعي بونجور. لهنا نجي نعمل اكتواليزي باش طلعلي بونجور. دونك لهنا نكونو شفنا كيفاش استعملنا جافا سكريبت، كيفاش نعملو انكلوزيون تاع فيشي جافا سكريبت في وسط باج اتش تي ام ال. دونك نتقابلو في الفيديو الجاي فين باش نحكي على لي فاريابل في جافا سكريبت.